من بيتكم عزلوا الكبار ينزلوا بابا وانتم عيال والخصم مش شايله. انا مركز وببادئ مش فارقة ان اتقدم ولا شيء يقدر يلاني والصعب يا اخويا تعدي. بحر العسى وفلوكم بالموت راح انتصل قلبي ما بينبض خوف حتى لو ايه حصل. مش بايع القضية انا مصنع مرازية اما انتو دش وخش وباقي مرمية انا بحر غويت عليكم اسمي بيرعب اساميكم الاول وانتو بعد اسف ما شفتش ليكم.